اياكم سوف نستقبل شاعر ميساني مبدع مصطفى الدلفي، يتفضل مشكورا. يم خصرك البدوي ضيع ثار، يم خصرك البدوي ضيع الثار، وحدر رجفة عثوقك رجفة سباع، على حرورة صواب الطايح يقوم، وعلى حرورة مشيتك قامت القاع. قصيدة لسان حال طالب متخرج. يا ربي يا رب سترك جنها صار الصدق، يا رب سترك جنها صار الصدق، ما بي مرتين انحسب على اليتم. يا فراق لا تشرح لي درس البكي، كسلان عيني وكل شي ما تفتهم. يا فراق خذ خواني بس بشرط، تضمن لي ما تثقل علي الهدم. داروا وقفاهم والهوى انعز علي، والنية حد ما عيرتني الزلم. شميتهم من كان اللي يجر نفس بحساب من عبد الله جر السهم. شميتهم من كان اللي يجر نفس بحساب من عبد الله جر السهم. يسوي بالمنجل الضياع قصب، والبدو شد ملكه ويعوف الخيم. سمران بس بيهم ملوحة قطن، سمران بس بيهم ملوحة قطن، الماس من ترجع الأصل فحم. عثروا بجفن ونوم وادم غرب، صعدت ببالي وحج بيت الحلم. تلزمني ماشق زيج واقنع مشوا، البدو بس عثار ما يلزم. ما ردت حلهم وافتهمهم لغز، هي الالغاز تموت من تنفهم، عم الالغاز تموت من تنفهم. طيحت لون صورك من النشد، طيحت لون صورك من النشد، يمتع على صوت اوراقك ارقص حبر. الصالح الله وهذا اخر طلب، فوت بعباتك ارد اموت بستر.